السلام عليكم خاوتي، مرحبا بالجميع، مرحبا بكم في قناة سوق السيارات المستعملة 58 ولاية. مرحبا بالجميع، ما تنساوش الاشتراك في القناة، ما تنساوش الاعجاب بالفيديو خاوتي. حاب الفيديو هذا يوصل 200 اعجاب خاوتي ويوصل 700 مشترك خاوتي، رانا قريب على 700 مشترك. اليوم جبنا لكم السيارات تاع زواولة، سيارات اسعار تاعها ارض ارض ارض. نبداو بالسيارة الاولى خاوتي. جبنا لكم الجاك هذه خاوتي، جاك G2 l'année 2002، المعاود فيها pare-chocs وفيها شوية à froid على الباب côté chauffeur. راهي متوفرة في البليدة، سيارة ما شاء الله والسعر تاعها مناسب جدا خاوتي. ماشية 170,000 برك خاوتي، راهي كسبتها مراتها السيارة هذه. Bon مولاها طالب فيها 75 مليون فرات. سيارة ربي يبارك ميش ماشية خلاص. وجاك هاذو G2 معروفين اخوتي، معروفين بلي صالحين وصادقين خاوتي. انا كسبتها السيارة هذه من قبل وعجبتني بزاف بزاف. رقم صاحب السيارة خاوتي تلقاوه في اول تعليق. Bon كاينة كليو الجابونية هذه موتور 1.9، فيها شوية عوادة، مولاها راهو يقول طالب فيها 38 مليون. سيارة ما شاء الله ربي يبارك. ما كاين الموتور تاعها. نروحو للسيارة اللي بعدها خاوتي. اللي عنده اي سيارة حاب يبيعها ولا حاب يشري سيارة يتواصل معايا في الصفحة سوق السيارات المستعملة 58 ولاية، وتلقاو الرابط نتاعها في أول تعليق. دوك نروحو للسيارة اللي بعدها. السيارة هذه اتصل بيا مولاها قال لي حاب يبيع، راهي في بجاية خاوتي، حاب يبيع ولا يبرز. السومة تاعها موافقة جدا جدا جدا، مولاها راهو محتاج، راهو يستنى فيكم خاوتي. رقم السيارة خاوتي تلقاوه في أول تعليق، واللي عنده أي سيارة حاب يبيعها يتفضل عندي الخاصة خاوتي في الصفحة. كاينة الدايو هذه خاوتي 2002، سيارة ربي يبارك، راهي في العاصمة خاوتي، مولاها قالك نبيع ب49 مليون. سيارة ما شاء الله من نواحي كامل، مولاها يقول موتور م révisé جديد، ولكم الاختيار خاوتي. الرقم تلقاوه في أول تعليق خاوتي. Bon هذا الفيديو الأول تاع نهار اليوم، العشية في العشية تلقاو الفيديو الثاني. نروحو لكليو الجابونية ثاني، هذه موتور 1.9، خصها joint culasse خاوتي، فيها شوية bricole، مولاها طالب 35 مليون. سيارة ربي يبارك، وعيطولو سموها خاوتي، ماشي كي نقولكم أن السعر شحال راهو طالب يعني هذاك هو السعر، نتوما عيطو سمو خاوتي. إذا كان سيارة تستاهل 35 مليون سموها 35 مليون، إذا كانت تستاهل 25 مليون سموها ب25 مليون أخوتي هكا. وما تنساوش الاشتراك وبارك الله فيكم، ونتلاقاو العشية إن شاء الله.